المغناه علامة بارزة لثقافتنا، توارثه الأبناء عن الأجداد. الأهازيج والرقصات، الإيقاعات والأشعار والأغاني توثيق للحظات الفرح والترويح ومعاني الاعتزاز. جم المعارج خايضين تاريخنا ما ينكتم. ايوا بنت انت مخطي في الكلام، العفو من السادة الكرام. وشكلت عمان بتنوع بيئاتها ثراء في الموروث المؤدى الذي يتنوع بين البادية والبحر والسهل والجبل، ويتغنى به الكبار والصغار رجالا ونساء. وأرخت فنوننا لصلات وثيقة مع مختلف الشعوب والحضارات. Hey!
Thank you.
ولا تنفصل الجمعية عن مشاركة المجتمع في أفراحه، حيث تقوم بتنفيذ برامج خاصة للاحتفال بالمناسبات الوطنية والاجتماعية، تضفي جواً من الأنس والفرح على تلك الاحتفالات والمناسبات. الفنون الشعبية نبرات صوتية عذبة وإيقاعات تنسجم مع رقصات شجية من أنغام آلات الإيقاع والعزف والنفخ واستعراض السيوف والبنادق والعصي، تجلت أيقونات التراث العماني الأصيل.